مشروب اليوم متكون من 10 أشياء: 4 أنواع البذور، 4 أنواع البهارات، والراشي الطحينية، وعسل الجبل. أنواع البذور هي بذور حليب الشوك، بذور الشيا، بذور حب الشمس، وبذور القرع بوغشة قرة. 4 أنواع البهارات اللي هي كركم، فلفل أسود، زنجبيل، وهيل، وأكيد كما ذكرنا الراشي أو الطحينية وعسل الجبل، طبعا القليل من الماء أيضا. حبي لكم. كالعادة لذيذ أيضا، نشربه في الصباح في ظل الشجر واحنا نسمع صوت الماي منا وصوت الحجل وكل الطيور الجميلة منا.